يدور عليك الزمان يا ناكر خيري، وتعرف قدري كي تعاشر غيري. نهاركم مربوح، وش راكم وش حوالكم وليداتكم ميمتكم، ان شاء الله نتوما وكامل جملتكم تكونوا بخير. قبل ما نبدا ديري نية وديري j'aime تزهالك ليا ما شاء الله. شوفي اختيتو، بالكي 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 هاد الوصفة ما تكونش على طاولتك في رمضان ان شاء الله. هاد العصير ولا هاد الموخيطو ولا الشربات كيما حبيتو سموها، المهم تكون حاضرة في الطاولة تاعك. من اروع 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 ما تذوقت من العصائر. انا ماشي من عشاق بزاف العصائر ولا الفاكهة، ولكن هاد العصير واش نحكي لكم على البنه. شوفوا عندي نص كاس سكر، والسكر يكون على حسب الحلاوة تاع الفريزه تاعكم، حلوة ماشي حلوة. وعندي 250 غرام تاع الفريزه قطعتها عشوائي، وعندي 3 كيسان ماء. نخلط كلشي مع بعض، وزدت لهم دوك هنايا zeste تاع زوج حبات قارص. نديرهم كلشي نخلط بارد في بارد، ونحطهم على النار حتى نشوف هذيك الفريزه دبالت وهذاك السكر داب لي كامل، يعني ما نقدرش نقول لكم الوقت. ومن بعد نخليه normalement يبرد، انا ما خليتوش حفاظا يعني على الالات الكهرومنزليه تاعنا، على ال blender. زدت له نص كاس قارص، وزدت له كمشه تاع النعناع. انا الربيطات تاع النعناع دوكا راهم ما فيهم والو، انا درت ربيطه نقيت لها غير الورق تاعها، غسلتهم مليح وضفتهم لهنا، ونزيدو باطه تاع الياغورت. يعني شوفوا هو التمتم يزدار، بصح بنتو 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 ما نحكي لكمش. دوكا نشوف فيها اللي نتشهى فيه. نرحي كلشي مع بعض ونخليه يبرد، ومن بعد نقدموه بالشكل اللي تحبوه، يعني للتقديم، ومن بعد انتوما كيما تحبوا. نتمنى الوصفة تاعي تاع اليوم تعجبكم وتجربوها، واكيد اكيد اكيد راح تعجبكم. بعد ما تجربوها bien sûr وعطوني رايكم. وحبيت نشكر كامل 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 اللي انضموا للقناة ديالنا، قناة جديدة ان شاء الله نلقى دعمكم باش نقدر نمد لكم الافضل. اتهلاو لي في رواحتكم والسلام عليكم.